السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم عند ألمنيوم إتقان. تحية كاملين، تحية الحريفية، تحية المبتدئين، تحية ال client اللي خدمنا اليوم. والله ييسر لكم، الله يسهل على أي واحد. بالنسبة اليوم إن شاء الله غادي نشرح لكم بعض النقط اللي هي مهمة في الكوزينة، والله ييسر لأي واحد والله يسهل على أي واحد يا رب. وغادي نبداو على بركة الله. بالنسبة للخوت، أول نقطة اللي هي مهمة بزاف اللي هو اللون اللي خاص يكون في الكوزينة. فكل ما كان لون مفتوح كتكون عندك، واخا يكون عندك l'espace ديال الكوزينة صغير، كتبان لك بان الكوزينة كبيره. بالنسبة للالوان اللي مهمه، بالنسبة للزليج، كنهضر على الزليج، حاول دير زليج في الباج، في الابيض، في ال gris. هادو لون مهمين في الكوزينة هادو، والله ييسر لاي واحد. فبالنسبه للالومنيوم كيبقى الاختيار ديالك، وحاول الالومنيوم ما تلعبش على شي لون مغموم. بلا ما نسمي لك الالوان باش ما يجوش انتقادات، معروفين الالوان اللي مفتوحه. فالله ييسر لاي واحد باش تكون الكوزينة اللون ديالها زوين ومفتوح وكتبان بان الكوزينة اللهم بارك كبيره. فالله ييسر اي واحد والله يسهل. نعطيكم النقاط كامل المهمه. فاول حاجة اللي هو بريزات. مثلا عندك كوزينه هنا، كوزينه L ولا face، المهم كيما كانت، فدائما ال prise. بالنسبة نعطيك مثلا الساروت، مثلا الساروت هنا ديال الضوء، فالمسافه ديالهم السوارت كتكون متر وعشرين، متر وعشرين سنتيم، متر وعشرين سنتيم. فمثلا هاد ال prise، الساروت ديال الضوء ديال الكوزينة خاصهم يكونوا كامل نفس العبار مع البريزات. مع البريزات كامل نفس العبار، لا ال prise ديال الثلاجة نفس العبار، واخا ال prise لتحت دير الفوق يمشيو نفس العبارات، نفس العبارات، بريزات كاملين دايرين نفس العبار. كاين اللي مثلا بحكم التجربة ديالي كتلقى prise ساروت، التحية للتريسيانة، كتلقى ساروت هنا، كتلقى ساروت هنايا، prise هنا، الساروت ديال الضو هنا، prise هنا، كتلقى ال prise الاخر هنايا. هادي راه ماشي خدمة الدراري، راه البريزات خاصهم يمشيو هادو نفس ال niveau، متر وعشرين. باش مثلا ملي كتوقف في الكوزينة كيبان لك بريزات ديزين قادين عبار. راه تا مثلا غتجي الرخامة هنا مع ال cage ديال ال prise كيبان لك نفس العبار. مثلا كتبقى مثلا 30 سنتيم، تبقى 30 سنتيم، 30 سنتيم. علاش قلت 30 سنتيم؟ حيت الطابلة خاصها تكون فيها 90 سنتيم، 90 سنتيم ديال الطابلة. وبالنسبة كاينين اللي كيبني الطابلة فاش كيجي يبغي يدخل ماكينة الصابون كيلقى ماكينة الصابون ما كتدخلش. ماكينة الصابون 60 على 87، فكل ما خليتي العبار أكثر من 87 مزيانة، هذيك 87 جوج سنتيم ونص ديال الرخامة مزيانة، كتولي 89 ونص، الطابلة كتكون فيها 90. فدائما ردوا البال لهاد النقطة الله يرضي عليكم، الماكينة ديال الصابون العبار ديالها دائما الزليجي ولا الرخيمي بغير يركب لك الطابلة، ديما هاد العبار يكون عارفو، ما كانش عارفو يسول شي واحد حريفي باش يعطيه العبار ديال الماكينة. واحد النهار واحد كليانة وقال لي هاد المشكلة، جا المعلم الرخيمي ركب كلشي، جيت أنا بغيت نصاوب الألومنيوم، عبرت لها قلت لها بلاصة الماكينة ديال الصابون ما داخلاش، خلى لها 83. فدائما الله يرضي عليكم الطابلة ديال الكوزينة كتكون فيها 90 سنتيم، 90 سنتيم بلا رخامة، 90 سنتيم كتبقى يعني الصنادق، إلا بغيتي تصاوب الصنادق 90 سنتيم، بالرخامة كتكون 92 ونص معروفة، ولا 90 سنتيم بالرخامة ديالها. ماشي مشكل 90 سنتيم ولا 92 ونص، المهم 90 سنتيم 92 ونص ماشي مشكل. فثاني حاجة هو مثلا كاين اللي كيجي الكوزينة عفوا وكيدير فيها قرقاره ما خداماش، كوزينه خاصها تدير فيها قرقاره. فملي كيدير قرقاره كتولي حاكمه عليه، يدير واحد الدرجة هنايا طابله هنا كيدير قرقاره هنا. هاد الخدمة صراحة ما كتعجبنيش، كل واحد واختيار ديالو. بالنسبة من احسن كوزينه تكون plat مقاده من فيها درجه الاول. فبالنسبه نعطيكم على النقاط اللي هي مهمة، اللي هي النقاط اللي خاصك تفاداها باش ما تطيحش في الاخر، تقدر الكوزينة ما تعجبكش تقدر. فبالنسبه للطابله ديال الفوق، سواء بنيه سواء بالالومنيوم، فالطابله اللي الفوق كاين اللي مثلا كيدير طابله هنا، فاش كيدير الطابله الدراري هنا الطابله كيدير يعني كيخلي فيها واحد الحد العلو، اللهم بارك 83، هادو راه ماشي بيبان هادو. فحاول بغيتي دير الطابله اللي الفوق خلي فيها 60 سنتيم، دير 60 سنتيم، دير 60 سنتيم 60، وال profondeur ديالها دير 50، شحال خارجه 50. فاش غدير الطابله غيجي من الالومنيوم غيصاوب لك الصنادق لتحت، غيصاوب لك الصنادق بالالومنيوم، ودير ال profondeur ديالهم 30 ولا 35. بغيتي غطي لك هذاك الزليج كيمشي كامل الومنيوم، بغيتي تخلي الزليج يبان وغيجيو في الديكور اللهم بارك، غتجي الخدمة مزيانه. اما مثلا كدير هذاك اللهم بارك هذيك الطابله بديك العلو ودير les étagères ودير روينه ما خداماش. تقدر تخلي هادو هنا، تقدر تقسم مثلا يكون عندك هاد الشكل بيبان، تقدر تقسم هنا، تقسم هادي على جوج، غادي تخليها خاوية ماشي مشكل، تقدر تقسم هادي على جوج، تقدر تخليها خاوية. هنا دير داكشي ديال l'emballage اللي بالكرتون اللي ما كتستعملوش قليل، وهنا لتحت تحط داكشي لتحت. يقدر يجيك هنا في العلو ديالها هنا 50، حيت المسافة اللي كتبقى ما بين الطابله لتحت، الطابله لتحت بالرخامه والصنادق ديال الفوق كتبقى 60 سنتي. فغادي نحاول ان شاء الله كل مرة كل فيديو ان شاء الله غادي نشرح لكم باش كلشي يفهم، والله ييسر اي واحد. نتمنى يعجبكم الفيديو وما تنساوش التعاليق ديالكم، اللي احتاج اي حاجة كتبوها في التعليق ان شاء الله، وندير فيديو ونشرح لكم كلشي من الاول حتى الاخر، والله يسهل لكم ان شاء الله. واللي بغى مثلا يعرف الالومنيوم اللي مزيان في الكوزينة مرحبا، تخليو لي التعاليق ديالكم ان شاء الله وندير لكم فيديوهات، الله يسهل لاي واحد.